السلام عليكم. اليوم عندنا هذا ال sink steel، راح نشيل هذا ال steel كله وراح نخلي نغيره الى مرمر، وراح نصلح هاي الباب. وان شاء الله بالفيديوهات الجاية راح نحكي على النرمايد، شنو الاحسن وشنو تشتغلوها وما تشتغلوها. راح نبلش ونشوف شو يصير. هسه جهزنا السنك، بقى بس المرمر نخليه وان شاء الله نشوفكم اياه. طبعا هذه الجسور كلش ضرورية، تحمل جزء من الضغط والحوض مال السنك المرمر، فضرورية كلش لازم تتخلى. نخلي المرمر ونكمل.